كثير من الصفحات وكثير من اللي قاعدين عم بيصطادوا بالمي العكري. وقت الرئيس أحمد الشرع ما قدرش يفتح قنينة المي بسفرته، فبلشوا يقولوا إذا هو ما قدرش يفتح قنينة مي فكيف بده يحكم سوريا؟ فأني مستحضرني موقف الإمام علي بن أبي طالب رضي الله عنه وكرم الله وجهه وقت معركة خيبر. فكلياتنا بنعرف إنه هو اقتلع باب خيبر بإيد واحدة. فباب خيبر مثل ما بيقولوا إنه كان فوق 100 كيلو لل500 كيلو. وقت ما توفت سيدتنا فاطمة رضي الله عنها وسيدة نساء العالمين وسيدة نساء الجنة، وهو قديش يعني وزنها 60 70 80 كيلو، فقال لهم أعينوني على حملها. فالرجال لا تقارن بهاي المواقف، لأنه في مواقف بتظهر فيه الرجولة وفي مواقف لازم يظهر فيه الضعف. فاللي قلع نظام بشار الأسد شو ما قلتوا شو ما قلتوا، يعني كثير سخيفة وقت ما تقولوا قلعوا هذا نظام بشار الأسد، تيجوا تقارنوها إنه بقلع القنينة، قلع الغطا القنينة. يعطيكم العافية.